سلام البنات، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم، نرحب بكم وحده بوحده وين ما كنتو. 58 ولاية في قناة باربيكيوتي. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. Alors حبيباتي les Barbies تاوعي، اللي حبت تشوف la routine كيفاش وجدت هذه الطابله باش ندير لكم شي نشاط شي حيوية، اللي راهي عجزانه باش حبت تعرض شي واحد وراهي عجزانه، تبعي هاد la vidéo تدي افكار وتتحفزي ان شاء الله. تبع la vidéo حتى la fin. Alors حبيباتي الغاليات تاعي، توحشتكم بزاف les Barbies تاعي. واش نقول لكم، كنت في دارنا قلت لي باربي ولي لدارك، توحشناك توحشناك. هذا هو اخر روتين في دارنا، اخر عشاء درناه في دارنا. هنا مازالني في دارنا. شوفوا واش طيبت لي اختي، دارت لنا la purée مع هذاك شيش كباب شريناه يا البنات، شريناه واجد، حمرناه برك مع الاخر. حنا نموتوا على la purée، من عشاق la purée. ودارت لنا شوية كبده هكذا مشرمله، شرملت لنا شوية كبده، جاتها بزاف بزاف بنينه. البوراك، شوية حميص، وهذه هي حبيباتي شوية شلاطه. كما كنت تعرفوا الانسان ياكل شوية برك يشبع. انا رحت على نهار عرضوني عشيت قعدت 4 ايام ولا اكثر. المهم عجبني بزاف الحال وتمتعت، فرحت يا البنات بزاف بزاف، خاطش على بالي باللي دوكا ندخلوا يقراو الدراري ومن بعد ما نزيدش نقعد نروح نبات هكا كيما مالفا نروح à l'aise، ما نقدرش. Alors حبيباتي هذه هي اخر روتين في دارنا. زاد دارت لي تاني واحد السهرة شابه، دوك نوريها لكم. وانايا قلت غير نروح لداري، نزيد نحط لهم هكا عرضه، نعرض خاوتي يعني بابا ماما كامل نعرضهم في زوج خاوتي واختي. شوفوا هنا ديك la soupe، انا نموت على la soupe يا البنات، جات بزاف بنينه même هاد الكبده يعني جاتها هايلة. قلت لكم قلت نروح لداري ونعرضهم. Voilà شوفوا يعني اللي حاب يدي افكار، هذه هذا تشروه برك حبيباتي وديروا la purée ولا ديروا بطاطا مقلية وشوية شلاضه وتحطوه. دائما نحب نمد لكم افكار تسهل عليكم حبيباتي، تسهل عليكم هكا طويلة ولا من داك ولا ندو افكار من بعضنا. انا من داك ندي افكار من les commentaires ديالكم. ولا هنا شرات لي هذاك شوية مقروط هذاك الصغيور وشوية هادوما. انا نموت على la crème brûlée مع شوية هكذايا شوية زلابيه شوية عوامه. خرجنا de toute façon انا وياها رحنا لل marché وشرينا شوية. كنت تعرفوا يا البنات واحد صايم كيفاش يحس، الحاجة اللي يشوفها يحب ياكلها، الحاجة اللي يشوفها يحب يشريها، ومن بعد تيك يقعد في الطابله ما يقدر ياكل والو. حنا نقعدوا هكذا نحطوا شوية شوية ونقسموا، يعني ماشي كل واحد فينا ياكل حبه، نقسموا هكا ندوقوا. ما بناتي يتعلموا هذيك الطبيعة، ناكلوا غير شوية شوية البنات ما تكتروش، sinon مش غير تسمانوا في هذا رمضان تولوا قد الدنيا. شهونا هاد les tartes، دخلنا عند ال pâtisserie شريناهم، ومن بعد هنا حبيباتي العودة رحت لداري. Voilà رحت لداري، رحنا في الليل. زادت قالت لي زيدي قعدي اليوم، قلت لها خلاص ما كاش كيفاش نزيد نقعد. قلت لها هذاك هو قسمه نعرضكم، قسمه نزيد نروح ندور شوية نشوف البنات. تاكو تعرفوا حبيباتي غمضوا عينيكم يخلص رمضان. Déjà كي دخلنا في هاد 15 يوم الاخرى تاع رمضان ما تعرفوهم كيفاش يطيروا. هنا في السحور واش درت لهم حبيباتي، درت لهم هكا خبيزه تاع الكسرة تاع الفارينه، وكان عندي شوية معجون تاع صفرجل، هاد المعجون جبدته حبيباتي تسحرنا به. ومن بعد هذيك غدوه من داك انا طيبت، كانت عندي شوربة جبدتها وطيبت يعني واش كتب ربي، يعني ما قضيت ما والو. وهنا عيطت لهم باش نعرضهم، وبعدتو راح قضاها لي. راح قضى لي حبيباتي، شرا لي هكا كيما راكم تشوفوا شوية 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 شوية. وكان عندي bien sûr كانوا عندي شوية دوزان في الدار، وزاد قضى لي شوية شوية. شرا لي كيما راكم تشوفوا شوية les cuisses، شوية viande hachée هذا تاع la dinde، شرا لي تانيك نص دجاجه، شرا لي هاد التفاح قلت باش ندير لهم اللحم الحلو parce que خلاص لي هذاك اللي طيبته. طوماطيش جابها لي كيما حبها قلبي. قلت له جيب لي طوماطيش شابه جابها لي. دوك تشوفوا الوصفة اللي راح نديرها، راح ندير الدولمه. دولمة بالفلفل. جاب لي ديول، كانوا خاصيني ديول باش ندير البوراك، شوية شلاضه. voilà حبيباتي. ومن هنا بديت la veille في الليل، قلت نحي عليا البوراك، درت البوراك تاع la purée بال thon وال fromage، جا vraiment بنين. نقشرت هذاك الاخر تاعي التفاح تاعي، درت له القارص، وهنا طيبته في الشربات تانيك، جا هايل يعني. وشاركته معكم نهار الاولاني، premier jour تاع رمضان شاركته معكم. زدت خدمت شوية تاع la mayonnaise parce que راني حندير واحد la salade de riz، جات تجي بزاف شابه وبزاف بنينه. شوفوا لهنا هذا pâté volaille يا البنات، انا نحب شريت لاشالي شوية برك. هنا طبعت واش طبعت، واللي بقى قطعته هكذا بالموس نديرو لداخل. دوك تشوفوا واحد التزيين بسيط وشباب. هنا شوية تاع ال maïs، شوية تاع الزيتون، وشوية هذاك ال pâté volaille. هنا الروز تغليوه وتشلوه وتحطوا كلش مع زوج مغارف مايونيز وشوية la vinaigrette. هذا ما كان حبيباتي، وتذوقوا. انا نحب نديرها في الليل باش ندوق يا البنات، au même temps تشد روحها très bien، تولي لكم شغل pâtisserie. تحكموا ال cerceau اللي عندكم وتعمروا هذيك la salade de riz فيه، تستيكيوها bien هكذايا، تسقموا لها كامل الوجه ديالها. شوية تعبزوا شوية، ماشي بزاف، ماشي حتى تعجنوا الروز، وتزيدوا لها شوية تاع la mayonnaise من الفوق ولا fromage à tartiner ولا واش حبيتو. قلت لكم انا درتها في، شوفوا في هاد l'assiette جاية عالية باش تبان لي في الطابله، ومن بعد زيد لها شوية la salade في les côtés. شوفوا كش وريت لكم هاد l'assiette جاية عالية. هنا خليتها باتت ورحت لهنايا قليت الشربه ديالي. كان عندي شوية داك اللحم تاع الغنمي، زدت شريت شوية تاع البقري وراني نطيب فيها. المهم البنات نوري لكم روتين ماشي وصفات، وريت لكم la routine تاعي و même temps هكا نفهمكم يعني. لهنا شوفوا كانت عندي طوماطيش هذيك اللي شراها لي، الفلفل وسيتو فاصونيتو، درت بال viande hachée bien sûr والروز و les épices. شاركت معكم الدولمه حبيباتي، نفس الدولمه العادية برك هادية. واش ديروا؟ تفخسيوها وتقليوها، تقليوها هكذا كيما راكم تشوفوا حبيباتي. هذيك الطوماطيش تقعدوا غير تقلبوا فيها في les côtés تاعها حتى طيب لكم، يعني ماشي طيب 100%، نص طياب، bon طرشي طيب. ومن بعد هذاك الطرشي واش ديروا له حبيباتي؟ تقشروه. يعني هاد الدولمه تجي بزاف présentable، اللي عندها ضياف وحبت دير حاجة présentable وبنينه و classe، دير لهم هاد الدولمه تاع الفلفل. bon حنا نحبوها وتجي بنينه، اللي ما يحبهاش ما يديرهاش، يدير الدولمه العادية. انا تعجبني، صح هي تعيا البنات. هنا تانيك البطاطا تقليوها شغل راكو تقلو في البطاطا حتى طيب، ومن بعد هذيك تعمروا كامل ال plat تاعكم كيما راكو تشوفوا هكذا، وطيبوا مرقه بيضاء. شوفوا لهنايا غدوه من داك هديه كيفاش بنتي راهي démolie فيها normal. هذه بنتي الصغيرة راهي démolie فيها كي تخلوها تبات. انا درتها في الليل وغدوه من داك جبتها، وتزيد تبرد وتجي بنينه والمكونات تتجانس. انا نحبها هاد la salade، وكل ما يجوني الضياف نديرها وتعجبهم وما تبقاش يا البنات تخلاص. المهم ديموليتها حطيتها، وزدت قلت لها غير نروح ندير شوية هكا تحلية ب la crème chantilly و ال yaourt هذاك تاع الكراميل. درتها هامليك شاركتها معكم حبيباتي، سهلة مهله، تحبوا نعاودها لكم نعاودها لكم، ما كاش مشكل. ديروها هكذا وتخلوها ثانيك تبرد. voilà جات هايلة ثانيك هاد التحلية. وجات الطابله تاعي، شوفوا لهنا مكثرت كنا غاشي ما كفاونيش les sets de table تاعي. على بالكم بلي الطابله تاعي تنحل تولي 170 وتنغلق. انا كي يجوني الضياف نحلها هكذا، ودرت يعني خلطت بين les sets de table ال rose والاخرين باش يجوني سوا سوا parce que ما كفاونيش ال rose. لهنا طيبت لهنا شوية les tacos، طيبت شوية سكالوب مع شوية بصل، وبعد كي طابلي ومع les épices bien sûr. انا ما كانش عندي la crème fraîche، درت له الحليب مع الفرomاج. يعني هذه فكرة، وتخليوه يتكتك ويغلي شوية باش يجيكم مشمخ ما يجيكمش ناشف حرفي هكاك يابس داخل التاكوس ديالكم. زيدوا له رشه تاع المعدنوس. لهنا طيبت مرقه بيضاء بالدجاج والبصل، ورحت. سقيت هذيك الدولمه تاعي. شوفوا بهذه الطريقة حبيباتي، ومن بعد تدخلوها لل four، تخلوها تشرب وهذيك المريقه تتقال bien، والمكونات كاملين يندمجوا يتلقوا البنه تاعهم. واش نقول لكم، لهنا حكمت هذوك الطويبعات اللي طبعتهم بال pâté. شوفوا كيفاش درتهم. راني شبح في الاخرى تاعي في هذيك la salade تاعي، خرجت شابه وبنينه و présentable يا البنات. شوفوا سيوها وما تندموش، يعني اللي يدخل ويشوف الطابله تاعكم كيفاش شبحتوها يقعد غير يخزر فيها، يحب يتصور معاها ماشي ياكلها. voilà شوفوا حبيباتي، زدت لها شوية زيتون شوية تاع ال maïs. لهنا رحت طيبت الخبز تاع les tacos، خبز التورتيلا بزاف ساهل يا البنات. لهنا شوفوا ما جيت نرفد التليفون تحرقت لي، يجي هايل. نتوما ما طيبوش هكا، شوفوا كيفاش نعجنوا هكذا وما يتعجنش، يجي طري وبنين وخفيف هايل. تحبوا نشاركوا معكم؟ ما عليكم غير تكتبوا لي في les commentaires. voilà حبيباتي، هذه هي الطابلة تاعنا اللي جات أكثر من رائعة، يعني عجبت بزاف ضيافي وعجبت دارنا، تاني كلا وخاوتي ولا غير فرحت بزاف. شوفوا هذيك la salade de riz، زدت لها شوية شلاضه تاع الورق، شوية طوماطيش، وهكذا حطيت la vinaigrette في الطابله. اللي يحب يدي شوية يقسم شوية، bon هي فيها la vinaigrette، يزيد غير شوية في هذيك تاع الورق، même الا ما كلاوهاش تخبيوها يا البنات في فريجيدير، ما يصرى لها والو. الغدوه من داك قليت هذاك البوراك ديالي، les tacos تاعي وجدتهم جاو يهبلوا يهبلوا. الدولمه تاعي واش نحكي لكم يا البنات، ضربوا عليها. وكي بقات زدت مديت لهم شوية شوية، مكثرت لي عجبتهم بزاف. les tacos تاعي هام لك حبيباتي، ما حبيتش نحمرهم بزاف باش ما يجونيش يابسين، خاش درتهم à l'avance باش يكونوا واجدين، mais جاو طريين وجاو بنان يا البنات. انا درت لهم غير بهذاك la farce تاع سكالوب اللي درتو، نتوما تحبوا تزيدوا لهم بطاطا مقلية تاني كيجيو بنان، وتاني تزكي البطاطا مقلية يعني تخرج لكم. هنا الورقة قسمتها على زوج، اللي حبيتو نعاودهم لكم بالتفصيل ما كاش مشكل حبيباتي. زدت درت بيتزا، درت زوج سنيوات تاع البيتزا، البيتزا شاركتها معكم شحال من خطره. وهنا قليت شوية تاع les steaks مع la purée، يعني عندي خويا يموت عليها، بصح كي شاف الظلمة ولا غير كلاو الظلمة والله ما كلا la purée هذيك، حتى عمرت له في باطه وعطيتها له. تاني هاوليك التفاح تاعي درت له نص حبه تاع البنان ودرته مع شوية حمل حلو كان عندي، كان بقالي يعني طيبته ال premier jour تاع رمضان وبقالي. البيتزا واش نقول لكم يا البنات، حكايتها وحدها. راهي تحكي، درت لها شوية la mayonnaise من الفوق، voilà شوية زيتون هذا الكاسي شراه راجلي، وشرنا الحمود bien sûr، تلت قرع حمود وتلت ريتلات شربات، وجات واحد الطابله يا البنات. يعني اللي راهي حابة تعرض كاش واحد وراهي عجزانه، قل لك ديري شلاضه كيما هادي وظلمه كيما هادي وديري les tacos والبيتزا وتخرج لك احلى طاولة، يعني تنتكل، ماشي هذيك اللي تترمى وتقعدي طيبي طيبي مع الاخر ما ياكلوهاش. Voilà حبيبتي، هذه هي الطاولة تاعنا. انا vraiment vraiment عجبتني كي كملتها يا البنات، حسيت روحي درت انجاز، قعدت غير نصور فيها. شوفوا هذاك ال fardeau تاع الماء مازال ما حطيتوش في الفريجيدر، قلت نصور بعقلي لحبيباتي باش يدوا افكار ويشوفوا bien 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 كيفاش خرجت قبل ما يجوا الضياف. على بالكم يا البنات كي يجيو الضياف تولي تتلفلك، تحبي تصوري الحاجة ما تقدريش تحشمي، هاكو على بالكم. mais قبل ما يجوا ستيكيتها وكانوا لهنايا خلاص لحقوا في الحومه يعني، وانا قعدت غير نصور ونعاود. الحمل حلو يعني عجبهم بزاف بزاف. شوفوا ديروا حمل حلو بالبنان، هذه الطريقة انا كليتها عند واحد ال traiteur بالبنان، يجي بزاف. على بالي بلي البنان راهو غالي، بصح انا شريت حبه برك، شريت حبه ب20 mille، حبه ب20 mille. يعني كي نعرضوا الضيف لازم نكرموه، يعني كل واحد راهو ياكل في دارو واش يحب. هذه هي الطاولة تانيك تاع السهرة، يعني بسيطة. هنا خويا جبنا هاد les tartes وانا خدمت هذاك تيراميسو ولا هذاك ال dessert ولا هذيك التحلية، وشافك يا جابوها لي قطعتها وحطيتها تبرد. ولاتاي، والحمد لله حبيباتي. كما قلت لكم باللي الناس راهي تاكل في دارها، يعني كل واحد فيهم كل واحد راهو يشري او ياكل في دارو، بصح انسان كي يعرضو لازم يقيمو، لازم كي تعرضي داك الانسان يحس باللي قيمتيه بالشي اللي عندك، يعني زعما طابله مستيكيه، ماشي زعما تعرضوا انسان ومن بعد تروحوا تقولوا ندير برك خليني بزاف وخلاص. لا لا، لما كنتيش قادرة على العرضة ما تعرضيش، surtout انسان براني، انسان براني لازم تقيميه. المهم حبيباتي هذه هي الطاولة تاعنا، نقول لكم لحقنا la fin تاع la vidéo، نحبكم نموت عليكم، ما تنساونيش j'aime، ديري دوكا j'aime قبل ما تخرجي، ديري j'aime، commentaire شباب، ونقول لكم الى اللقاء.